وحاضر في هذا اللقاء هذا. بداية لابد أن أحيي السيد الرئيس ومكتب المجموعة على الجهود الذين يقومون به في ضوء هذه الإكراهات المالية والتقنية واللوجستية اللي سمعناها. غير قبل ما نعرض هذا الموضوع اللي عندي واحد الرغبة أنني نبارطاجي مع السيد المدير العام للشركة الجهوية، أود أن أؤكد على أننا بصدد يعني النقاش حول واحد تدبير واحد المرفق لغاية الأهمية، اللي هو المرفق ديال التوزيع ديال الماء والكهرباء والأمور الأخرى. ولا بد أنه نذكروا على أنه الحديث على هذا الأمر هذا أنه في واحد السياق هو دقيق، السياق اللي كيتزامن مع الخطاب الأخير لجلالة الملك اللي كيحث فيه على التعاطي مع المرافق اللي ديال القرب بالنسبة للساكنة. ولا بد أنه نأكدوا على أنه الالتئام ديالنا، لأنه منو غادي نوصلوا واحد الموضوع نتائج في إطار القانون التنظيمي ديال الجماعات، وأيضا في إطار قانون 83 المتعلق بالشركات الجهوية المتعددة الخدمات. أنا سمعت العرض ديال السيد المدير العام مشكور، وقبل منه أنا نبغي يعني من خلال هذه المنصة أحيي يعني المدراء الإقليميين وحتى السيدة المديرة الإقليمية ديال السطات، اللي في الحقيقة أنه درنا شبه دورة قبيل يعني المجيء ديالنا في هذا اللقاء هذا، ويعني وكانت مبادرة يعني تحسب لها على أنه داونا هذه المبادرة وداونا جميع الإشكاليات اللي ممكن على أنه نخوضوا فيها في هذا اللقاء هذا. أنا بداية نبغي نقدم راسي أنا مصطفى الحناني، مندوب على بلدية سطات، بلدية بروج في إقليم سطات اللي فيه 46 جماعة، وهاد 46 جماعة اللي يطغى فيها الطابع القروي والمعضلة ديال الماء. ربما جميع السادة الرؤساء سواء الحاضرون ولا المتغيبون يعني باقا معضلة حقيقية، ولكن حنا كنا هذا التحول اللي وقع في إطار المنظومة ديال التوزيع ديال surtout الماء الصالح للشرب، ربما على أنه باقي يعني يوما عن يوم نتملك يعني الفلسفة ديال هذا الإصلاح. أنا بغيت نسول غير السيد المدير العام باش ما نطولش. نحن نتحدث عن تدبير واحد المرفق يتعلق بالتوزيع فقط على حساب القانون التنظيمي وعلى حساب القانون 83 21. في الامور المتعلقة بالاستثمار ديال الشركة الجهوية ولينا على انه نؤسس واحد المنطق اخر، على انه نحن ولينا غادي نسافروا على امور تتعدى المنطق ديال التوزيع، ولينا كنتكلموا على حتى المسالة ديال la production ديال انتاج الماء في ظل هذا الخصاص المهول باش نستجبوا لهذا الموضوع ديال الماء الساكنة باش ما نطيحوش في المعضلة ديال العطش. ولينا على انه ندخل في المنطق ديال انه الشركة الجهوية ومعها حتى حنا من بعد في المصادقة نتحدث على واحد المنطق ديال la production، والحال على انه في المنطق ديال القانون 23 21 الموضوع ديال المرفق ديال انتاج الماء الصالح للشرب معنية به شركة اخرى هي l'ONEP. انا نبغي ناكد بداية من السيد المدير العام يعني يحطنا في الصلب ديال هذا الاستشكال، واش نحن فعلا ننضبط للقانون في حدوده يعني المحددة حصرا في التوزيع، ام انه ولينا نتعدى الامر الى انه ندبر مرفق اخر اللي هو يعني الانتاج. وفي هذه الحالة هذه خصنا يعني يا اما الى تعديل في القانون، ولا انه مستقبلا السيدة الرئيسة خصنا يعني الفاعل الاساسي في هذه المنظومة ديال التوزيع اللي هو l'ONEP، واللي حاضر معنا واللي عطينا المخطط ديال الاستثماري ديالو، باش انه في اخر المطاف حنا سياسيا راه حنا اللي مسؤولين على تدبير هذا المرفق هذا ازاء المواطنين، وتكون يعني اجابات منطقية وحقيقيه. واستسمح سيدنا الرئيس.